أنا بنادم، بنادم بيا حنية حمامة وبيا من الهور شمرة، وحتى لو نشفوا قلبي وشيعوا جرفين روحي بكل بلم تلقالي ذكرى. الله. أنا يا بنادم، بنادم بيا حنية حمامة وبيا من الهور شمرة، حتى لو نشفوا قلبي وشيعوا جرفين روحي بكل بلم تلقالي ذكرى. القصبة القصبة لما فارقتني الوادم يسموها ناي. الله. وهي من فراقي حسرة. وانت يا بنادم، بنادم بيك من الله السوالف كلها طيبة وكلها شوق وكلها فطرة، وبيك فرحة قلب جاهل جاب له واحد هدية بيوم عيد وأهله فقرة. الله. وبيك ريحة مستحمي ولون ما شايفته عيني. بيك ريحة مستحمي ولون ما شايفته عيني، ريحتك لونك شفتهن خبزة سمرة. الله. وانا وانت، انا وانت وانت واني، عشنا دنيا شطولها ومرت ثواني. الله. بس شو اسوي؟ شو اسوي مهند؟ والله ما ادري. لا بخت روحي لقاك ولا بخت روحك لقاني. وانت تدري وانا ادري. الصاحب اللي ينكر له موقف ما له صاحب. اي والله. واللي يخون بصاحبه عيب يتعاتب. اي. والملح والزاد شارع الخانهن باكر تعثره، وحتى لو عذروا اهلهن رب اهلهن ما يعذره. الله. انت تدري وانا ادري. الملح والزاد شارع الخانهن باكر تعثره، وحتى لو عذروا اهلهن رب اهلهن ما يعذره، ما يعذره. والمهم والاهم ندري اش ما كبر بحر الحزن لازم نعبره، وندري بالدنيا حلمنا اش ما كبر لازم تزغره، حتى لو صار النواهس لازم الدنيا تكسره. الله. وما اقول لك غير حتى لو صار النواهس لازم الدنيا تكسره، وما اقول لك غير شكرا والف شكرا، شفت وياك الصدق تسمع عشرة. الله. أنا يا بنادم، بنادم بيا حنية حمامة وبيا من الهور شمرة، وحتى لو نشفوا قلبي وشيعوا جرفين روحي بكل بلم تلقالي ذكرى. الله. أنا يا بنادم، بنادم بيا حنية حمامة وبيا من الهور شمرة، حتى لو نشفوا قلبي وشيعوا جرفين روحي بكل بلم تلقالي ذكرى. القصبة القصبة لما فارقتني الوادم يسموها ناي. الله. وهي من فراقي حسرة. وانت يا بنادم، بنادم بيك من الله السوالف كلها طيبة وكلها شوق وكلها فطرة، وبيك فرحة قلب جاهل جاب له واحد هدية بيوم عيد وأهله فقرة. الله. وبيك ريحة مستحمي ولون ما شايفته عيني. بيك ريحة مستحمي ولون ما شايفته عيني، ريحتك لونك شفتهن خبزة سمرة. الله. وانا وانت، انا وانت وانت واني، عشنا دنيا شطولها ومرت ثواني. الله. بس شو اسوي؟ شو اسوي مهند؟ والله ما ادري. لا بخت روحي لقاك ولا بخت روحك لقاني. وانت تدري وانا ادري. الصاحب اللي ينكر له موقف ما له صاحب. اي والله. واللي يخون بصاحبه عيب يتعاتب. اي. والملح والزاد شارع الخانهن باكر تعثره، وحتى لو عذروا اهلهن رب اهلهن ما يعذره. الله. انت تدري وانا ادري. الملح والزاد شارع الخانهن باكر تعثره، وحتى لو عذروا اهلهن رب اهلهن ما يعذره. ما يعذره. والمهم والاهم ندري اش ما كبر بحر الحزن لازم نعبره، وندري بالدنيا حلمنا اش ما كبر لازم تزغره، وحتى لو صار النواهس لازم الدنيا تكسره. الله. وما اقول لك غير حتى لو حتى لو صار النواهس لازم الدنيا تكسره، وما اقول لك غير شكرا والف شكرا. شفت وياك الصدق تسمع 10. الله. مساك الله بالخير سوران. هلا وسهلا. مخرجنا الوردة، بديت العازمني على غدا. شنو؟ عشان اثنين احبهم. هلا سام. حبيبي سام طبعا سوينا شعرنا قصدي. من شفتوا سوران انا اعرف ايش راح تقولون. يا بالقصيدة والله كلو راسي، وين قصيدتي الجديدة؟ طبعا هي قالت لي اخرها لان انا محضرها. اني؟ ايه قلت لي نزلت. اي عيني؟ اي عيني. مو نزلتي قصيدة بعيد الحب؟ ايه. ايه فهذه راح نطلعها بعد، يعني بعد فد اسبوع. حلو. خوش مو؟ شنو سمك لو فلافل؟ لا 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 سمك عليك فلافل. مكروه. شنو؟ من الاوفياء حياتي. يعني انا وفيه؟ طبعا انت وفيه، لا تقولي يقول مو وفيه. سمعتوا؟ سمعتوا؟ اوفى واحدة. والله يا سوران انت ابداعك سابقك، طيبك سابقك، يعني واني طفله كنت اتابعك. ها شنو عيني راح ابكي؟ ها وين عجبك؟ وين؟ شوف الدلال، شوف الدلال. طبعا ايش عندنا غير شهوده احنا؟ يما الدلال، يما مخرجنا الحلو. اعرف راح تقولون ليش تحبون البنات تصورون بالحمام، بس بصراحة احنا البنات ما نعرف ليش نحب نصور بالحمام. الله بالخير. خو ما تاخرت. قضيتها بس سنابات ابشرك. okay اي عادي. عيني استاذ سوران، انا جمهوري احبهم. منا الاسبوع اذا ما نزلت القصيدة راح اقراها كلها. حلو. مدرسه شنو حتى تليفونك ممكن. يما الطماطم المشويه، يما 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 السمك، يما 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 سوران علي شريف، يما. هلا بال light. انت ال light. انت شنو؟ كيفك؟ بكيف خواتي. ما اقدر اعبر. شكرا سوران. طبعا شكرا من القلب للصديق العزيز اللي صار لي اعرفه 8 سنوات، المخرج سوران علي شريف، صداقتنا الى الان. طبعا سوران الشغل عنده غير، الصداقة غير، بحيث اذا تشتغلون وياه مو نفسه هذا صاحبكم الحباب الطيب، لا لا. بحيث اتذكر اول عمل الي وياه فيديو كليب هواي احبك، والله بتشاني اقول له انا مصدومة بيك انت. تخيلوا بالمقطع الثاني مال القصيدة بالفعل بكيت، يعني بكيت من تعامله، من حديته، من كذا. بس كملنا تصوير رجع سوران الحب. واعتقد هذه صفة الفنان او المخرج الناجح، انه يفصل ما بين العمل وما بين الصداقة. بس طلعنا القصيدة بالسوس يلا. واكو وحده اذا تتصل علي اكثر من 4 مرات وطيها رفض رفض رفض، يمكن راح تفلشني. sorry baby والله sorry، بس متابعين. طبعا عالسمك اليوم اللي اكلته ما اريد اكل منه الباكر بالليل. يا رب خلصنا من موضوع العزايم، يا رب يا رب راح ننفجر.